وقول لي هذاك ال marché زعما ما ناخذوش حنا هذا العام ولا شنو؟ وحشومه، هذاك العام دوزتيه لولد خوك، العام اللي قبل منه دوزتيه لولدك، ايوا شوية كل شوية وعطيونا شوية حتى حنايا. قول لي هذاك ال marché ديال الرومبا اللي وسط المدينة بشحال ناويين تطلقوه؟ مليار. اجي الا جبت لك اللي بني لك ب 100 ويعطيك 900، بغيتي 950، صافي 50 مليون، صافي نشوفوا نبنيوها غير رومبا بالمرطوب وصافي، بلا اصلا المنطقة ساحليه ماشي ما تحتاجش ال béton armé. صافي الله يسخر، اللهم بارك اللهم لا هي نقدروا نصاوبوها انا نعيط لواحد السيد صديق ديالي، خليك معايا خليك معايا. ودي تبقى تفهم انت في هذه البلاد ما تفهم. السلام عليكم، واش المخرج المحبوب ديالنا هذا السي ربيع ساجد؟ راك عزيز والله، لا راك عزيز تبارك الله. المسلسل ديال حديد كان ماشي انت اللي درتيش الاخراج؟ شكون؟ وكجي. اييه، قول لي بغيت الله يرحم لكم الوالدين شي واحد واعر في هذا الشيء ديال ال graphisme وداك الشيء المونتاج. لا لا لا، ماشي film institutionnel، لا بغينا غير شي واحد دابا عندنا واحد ال marché ديال الرومبا والفلوس ديالها خرجوا وما عرفناش كي طاروا، بغينا نصاوبوها غير في الفوتوشوب نحطوها يشوفها الوزير وداك الشيء بيد ما تجي الميزانية ديال المسبح العام الجاي ونقادوها على حقها وطريقه. دابا بغينا غير شي واحد يصاوبها لنا لا كاين ال budget نخلصوه ب 300 درهم داك الشيء باش كتخلصوا الممثلين ديالكم وداك الشيء، باقي نديروا هذا. هي تغدى، لا الغدا نغديوه ماشي مشكل. تبارك الله على السي ربيع ساجد، راك عزيز علينا استاذي، الله تبارك الله الافلام عندكم زوينين، غنشوفوك في رمضان هذا العام تبارك الله. وملي دوز حدا البيرو دوز تاخذ.